بسكت ما مصدق طالع من البيت. تعال بسكت، هاي شو مسويت له بكله؟ ها؟ شو مسويت له البكله الفوقي؟ شعره غير. بسكت بسكت. مو ماكو احد. شو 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 كوكو شو. شو بسكت؟ شو بسكت؟ شو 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 شو، لحظة لحظة، إيه، شو شو. اي يبا يبا غيبه، كض الحرامي كض، والله عمي والله سبع. مناسبة العام الجديد سأسجل أول أغنية. هذا ليش خاتل وراك؟ زين، أول أغنية حسجلها أكيد من ألحان وتوزيع وتسجيل الأخ الأستاذ علي ربع، وأيضا ويانا هاي، شو تقول أغنية أستاذ؟ بس تجيبي لي هذا اول شيء. لا تخاف لا تخاف. بسكت. بس. وانا ما حد مش خايف خايف. ما حد. خايف من الطبلة خايف. طوير لو مشي، ما حد مشي وياها. ها. كأنك ابو مروان. خلي كل المطربين خلي يقعدون ببيوتهم. عتوقي سامحني لان انطيتك قيمة. oh no، شوية اقول اغنيه، الله يخليك. يلا روح لك. يلا بدي اسجل. ها يا قناة يا قناة. شرقيه. الشرقية. إيه، الله عليك بس. العتاق الجزء الثالث. بس سجل حتى اسمع اقتنع اني صوتي مو حلو هو. بس صوتك مو حلو، لا هذا رجال عنده بس. شغل. كلمة بس كلمة اقول، يلا هاي الك الك. ها اقول استاذ هسه ثواني. حتى غلس يعني ما يريد يستني. اقول على اللي راح من عمري وما ادري شو مسوي، الله وياه الله وياه خان العشره. ممكن اسمعه؟ بس اسمع. وين غني غير غني المقطع زين، يلا. هذا مقطع زين. حتى نعدل. ها يلا. تعدل عليه. شنو هي الاغنية اللي تحبها؟ بس اقول. يلا يلا يا اغنية. مكتوبة لك تبقى إلي ومقسومة لك تبقى حبيبي. يلا والله والله استاذ، يلا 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 مسكت لا تفشلنا، يلا في مال، لا استاذ يلا امشي يلا عاد لا تغني، مو تعيديني، فشلتيني انشحتني. مش دعوة. والله عيب انشحتني. والله. من ورا صوتك. ايش بيه انا جدا اقول خلاص، لا انا احبك والله، وقتك شاديني يا حسين، بس انت تحبني وتسمعني والله. حتى انا ما احبك وما سمعتك. والله. والله صوتك فشلتينا الصوت، وهذا خطي هذا السلام عليكم. سمع الصوت سمع صوت طردنا والله ما عندهم. شحتونا شحتنا. والله ما خبر. لان صوته مو حلو. قافل على حبك صدق طلع برا. حبيبي كيكي تحملنا، جاي نخط طريق، وين يريد يلعب وياك يحبك. باع بسكت بسكت، انت حبين حبين كيكي، يما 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 عيني ليش هيك انت؟ ليش؟ بس قول لي، هسه تجي ساندي تشوف هاي مذبوبه بالقاعه تموتنا كتل. ليش هيك باع اسد؟ وانت كافي كافي، خلي عندك كرامه، ما يريد يلعب وياك. بسكت بسكت كافي بسكت، ترى عيب عيب، يعني شبع بيك كتل. وانت الثاني كافي، عيب عيب، انتوا اخوان صار لكم ايش قد متربين سوا، المفروض هسه انتوا حبايب تتحدون تنزلون تقتلون البزازين والكلاب جوا سوا، صح؟ ما انت بس هاي بس إيه إيه إيه. هو مو دي كتلة كتم كتلة. فما في حيل يقول لك. شلون احنا بهاي العركات ما تخلص؟ انا بس لا يوقعون الشجرة مال ساندي. يما لا لا حبيبي تعال، يما يما. هاي جاي تسوين؟ شو عليك؟ شو عليك؟ حبايب تعلموا القطع يعطيهم الطريق، الله عليك. لا لا صدق. يبوقوها، لا. حبايبي راح تسوي لنا فتوش، قالت اليوم اسوي لك فتوش، باعوا. ايه. فتوش، علمينا على الفتوش. هي بعد وقت هواي. لا هو مقادير على السريع حتى يعرفونه. لا. ها. مقادير هواية، هاي خطره الاكله. شنو الاكلة؟ فجل. ايه. بصل. إيه. طماطم. اخ. اي اي. اكله بيه. اي خل. لا صدق. الجرجير. وخبز يتقلى يتقسم. لا عليك الله. اي اي. وبعد؟ بعدين ملح وليمون ودبس الرمان. حط خيار عيني. ها. خيار وياه. انت شنو تتدخل؟ لا سؤال. ايه الفتوش هو غير الفتوش ويا خيار. شو فاهم اقول إيه ما اريد هذا الفتوش، ما اريد اخترع غير شيء، شيلك بيه. حاط فلتر مو؟ لا والله ما والله حاط. حاط والله ما فلتر. حاط والله. اي حاط فلتر، يعني حلو فلتر حلو مو؟ لا اكيد حاط فلتر. والله ما حاط هذا، لا والله ما حاط هذا. شكرا. شكراً لك على هذا الدعاء، على الرسالة. قلبي، بوسات. مراتك حاطه لك سم في العصير. شنو؟ احبكم كلكم، نحبكم والله العظيم، بس ما لحقت ايش اسوي، بس هاي الشبقه. يلا يلا، على اساس رايح سفره بالمطبخ، شنو فيه؟ يلا راح نسوي مسلسل، احنا راح نسوي مسلسل انا وضميرة. فتون وسلامه. فتون وسلامه بس. عمتي. نعم عمتي، فديتكم، الله يحفظكم. دسوقي وين؟ هاي شو اسمه؟ دسوقي. هاي موضي موضي. لا، فتون. ها فتون. دسوقي. فتون تحب تسوقي. إيه، دسوقي، وين البارد يا دسوقي؟ داعيكم سلامه. تحياتي يا اهل كردستان. نرقص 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 زينة، نرقص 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 نرقص. فديت كردستان والله، فديت كردستان. تحياتي كردستان الشمال، اللبن اللبن عليكم الله، اللي يجي من نربيل اللي يجيب لي من هذا اللبن اللي بالطريق. إي والله. من تجون من نربيل اكو هذول المحلات اللي على الشارع، اريد هاي الدبة البيضاء، الدبة البيضاء، خلص. اموت عليكم. خلص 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 عندي. اموت عليكم. اللبن هسه احنا جايين حي الولد وهسه عمي دورنا خالي. تمارا بيداء شو تقول؟ والله كل ما اتفرج عليكم اموت من الضحك وادعي لكم الله يحفظكم. هاي بيداء. اي بيداء. بيداء. ايه. ويلي بيداء، ويلي بيداء، ولا تقعد بيداء تراقب. الله يحفظك ويوفقك ان شاء الله، وان شاء الله دوم الضحكة. شفتك بيداء. شفتك بيداء. اتمنى من نجي للعراق اتقابل بيكم. تمارا يا ريت تبردين قلبي وتقرين تعليقاتي، يا ريت لو تشوفيهم اتشوفهم الها واعرف قراتهم، ربي يحفظكم يا رب. راعي، قبل لا تجين العراق تجين ورا ما يفش خشمي، ما اقدر ابوسك، ما اقدر خشمي، اسلم عليك تخبخ دودك يا عمري، احبك. تعالوا هلا بيكم، اي واحد يجي مضيف بيت الخياط مفتوح. اي والله. كلنا هلا، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا بيكم.